بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير وهنا. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب دايما متجمعين مع حبايبكم، ورمضان مبارك عليكم وعلى حبايبكم، وان شاء الله ينعاد عليكم دايما وانتم كلكم بألف خير وصحة وسعادة وهنا. النهاردة وجبتنا النهاردة طبخة الحلة الواحدة اللي هي الكبسة. هنعملها مع بعض بشكل مميز زي ما احنا شايفين، اللهم بارك، وبطعم تحفة جدا. ويلا نسمي بالله وندخل نشوف هنعمل ايه. عندي حلة على النار فيها حوالي ربع كوب من الزيت. هنزل عليها ببصلة متوسطة كده مفرومة، وابتدي اشوح فيها زي ما احنا شايفين. انا عايزة البصلة بتاعتي تاخد اللون الجلد الحلو ده، وعليها كده انزل بمكعب من التوم اللي احنا مفرزينه مع بعض، وابتدي ادوب فيه كده في الزيت لحد ما ريحته الحلوة تطلع معايا، والبصلة بتاعتي لونها يشقر معايا كده وتبقى لونها حلو. الريحة معايا ما شاء الله تبارك الرحمن ابتدت تطلع دلوقتي. هقلب كمان تقلبتين واكسر التوم معايا كده، بيدي تست حلو جدا للكبسة. فص واحد او فصين مش كتير، ما تكتريش، احنا بس عايزين الريحة بتاعته مش اكتر من كده. اللهم بارك. غسله الفراخ بتاعتي ونقعها كويس جدا، هنزل بيها كده على الجلد علشان تاخد لون معايا وتقفل المسام بتاعها وتبقى ريحتها حلوة. اللهم بارك كده اخدت لون بسرعة كده. هقلبها على الوش التاني علشان تقفل المسام بتاعها وما تطلعش اي سوائل منها، وتفضل كده ريحتها حلوة وتحفة جدا. هنزل بالبهارات بتاعتي بقى، المنكهات، ملح، فلفل، هي البودر، وكمان كركم، ومعلقة من بهارات الكبسة، وقرفة سيجار. وهنزل كده عليه على الفراخ بالمكونات بتاعتي المنكهات كده علشان تديلها تست حلو جدا. وابتدي انزل كمان بمعلقتين من الصلصة، والصلصة عندي صلصة بيتي، يعني مش مستخدمة صلصة خارجية. ممكن تستخدمي صلصة المصانع عادي. ونزلت بحبتين طماطم متقطعين مكعبات كده صغيرة، وهنزل كمان بحبة بطاطس متقطعة بالشكل اللي احنا شايفينه ده، تبقى محملة شوية علشان ما تتهريش على ما الفراخ بتاعتي تستوي. قلبت الفراخ كده علشان البهارات بقى تنزل كده وتطلع ريحتها مع البصلة كده. وهنزل كمان بكبشين قرنفل كده، وكام ورقة من الورق اللورا. والمية بتاعتي بقى اللي الفراخ هتستوي فيها لازم اغمرها كده علشان اسيبها تستوي، وهسوي الفراخ معايا بالكامل علشان اخد منها اطعم شوربة كده بالمنكهات اللي احنا حاطينها. سبت الفراخ تستوي وهروح اعمل بقى صوص الدقوس، عبارة عن حبة طماطم، فلفل حامي وفلفل بارد، بصلة متوسطة، عصرة ليمونة زي ما احنا شايفين كده. وهضيف كمان رشة من الملح خفيفة، وكمان هضيف معلقتين من الخل بيدي تست حلو جدا لصوص الدقوس. وهجيب حوالي معلقة كده من ورق البقدونس انزل بيه، بيدي لها طعم حلو جدا. هفرم المكونات بتاعتي كلها كده مع بعض لحد ما تديني صوص ناعم كده، بيبقى تحفة جدا مع الكبسة، خاصة لو كان سبايسي بيبقى تحفة جدا جدا. هننزل بيه في بولة كده على جنب. لو حابة تخففيه بمعلقة مية تمام، لو حابة تضيفي صلصة بيبقى حلو جدا جدا. شلت الفراخ وخرجت بقى، صفيت الشوربة بتاعتي كده من البهارات الحب وورق اللورا وكده. ونزلت بالرز المنقوع نص ساعة، اللهم بارك. بعد شوية كده بديله تقليبة، كل شوية كده بدخل اديله تقليبة. اول ما يشرب المية بتاعته كده اهدي عليه النار علشان بقى يتشمع كده والحبة تزيد معايا ويبقى زي الفل. مش قادرة اوصف لكم بقى الريحة عاملة ازاي، قلب الدنيا جدا، تحفة. ولون الرز خطير زي ما احنا شايفين، اللهم بارك. وكمان الحبة بحبتها كده، حبة الرز زايدة معايا كده وشكلها جميل، اللهم بارك، ومفلفل ونسري كده زي ما احنا شايفين. اديت له تقليبة كمان كده من القاع لفوق علشان بقية الرز كده يفلفل معايا. وهديت النار بقى بالعكس وسبته كده يتشمع خالص علشان دي اخر مرحلة بقى هقلبه فيها. هجيب بقى الفراخ بتاعتي احطها على وش الرز كده علشان تاخد من البخار، ولو حابة تضيفي شوية زبيب او قراصية او اي حاجة من الحاجات دي علشان تستوي على البخار بتبقى تحفة جدا. حطيت الفراخ على وش الرز كده تسخن معايا.
لان انا كنت مخرجاها من الشوربه، فمش عايزاها تبقى بارده. هبتدي بقى اغرف الكبسه بتاعتي. اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، كلنا نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ونغرف بقى سيرفيس الكبسه بتاعنا الخطير اللي طالع كده بالبخار بتاعه كده، ريحته مش قادره اوصف لكم عامله ازاي، تحفه جدا. رز نسري جدا ومفلفل، تبارك الرحمن. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. الأكلة السهلة اللذيذة اللي هي متكاملة وفيها كل حاجة، فيها نشويات وبروتين وكمان خضار. طبعا أنا حطيت بطاطس، ممكن تضيفي بتنجان، ممكن تضيفي كوسة، جزر. فيها كل الحاجات اللي ممكن تضيفيها، سهلة جدا، بتتقبل أي حاجة ممكن تضيفيها، وبتطلع طعمها حلو جدا والكل بيحبها. خلاص غرفنا السيرفيس بتاعنا كده، اللهم بارك. هنحط بقى الفراخ والبطاطس، نرصها كده على الصينية بتاعتنا، ولو في زبيب او مكسرات بتضيفيها. إيه لو اسرتك بتحب المكسرات، وتجرنشي بقى السيرفيس بتاعك بس بالطريقة اللي انتي بتحبيها، بالشكل اللي انت شايفاه ده. أكلة لذيذة وما بتاخدش يعني مجهود، في نفس الوقت بتعمليها في حلة واحدة، وبتتقدم بالشكل السهل جدا ده. وجرنشتها كمان برشة كده من ورق البقدونس. وألف هنا وصحة على قلب اللي أكل وعلى قلب اللي شايف. وإن شاء الله يكون الفيديو النهاردة عجبكم وأخدت فكرة كده لأكل بكرة. ويا رب دايما نتقابل على خير. ولو أول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش تفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وتعملوا شير كتير علشان الكل يستفيد. وختاما سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.